بسم الله الرحمن الرحيم. مساء الخير على أعزائي المشاهدين. النهاردة إن شاء الله هتكون أول حلقات لينا على اليوتيوب وكمان من خلال صفحتي على الفيسبوك. إن شاء الله هنتكلم عن الأهلي وهنتكلم عن الزمالك وهنتكلم عن اتحاد الكورة، وإن شاء الله هتكون في أخبار عندنا، هتكون في تصريحات، هنتابع المباريات المهمة، هنتابع اللعيبة، هنتابع الأخبار، هنتابع التنقلات، وإن شاء الله بإذن الله هتكون حلقات يومية من خلال اليوتيوب وكمان من خلال صفحتي على الفيسبوك. طبعا النهاردة والمفاجأة ان الزمالك للأسف اتغلب يعني او طلع من بطولة الرابطة، وانا شايف ان البطولة دي ضعيفة. اللي حصل مع الزمالك دوت مش خلل في اللعيبة، هو الموضوع كله إدارة. الإدارة دلوقتي وصلت لمرحلة ان مفيش كنترول، مفيش مدرب معين، مفيش لعيبة عندها حافز ولا بتلعب برجولة. ومش المشكلة بس اللي انت طلعت من كاس الرابطة، لا، الزمالك دلوقتي داخل في قصة وداخل في دوامة ممكن تقعد معاه بالسنين. وكمان انت في مشكلة اكبر، انت عندك البطولة العربية. لو دخلت على البطولة العربية بنفس المشاكل اللي فيها الإدارة ديت، وفي التخبطات وفي التصريحات، ومدرب أجنبي ولا مدرب مصري، واللاعيبة مش فاهمة مين اللي هيدرب، ومش عايز احمل المسؤوليه على اللاعبين. طبعا ممكن يكون في بعض اللاعبين ما تستاهلش انها تلبس تيشيرت نادي الزمالك، بس مش هو ده الاساس. الاساس مفروض الترتيب السيت اب للبيت كله يكون من الاداره، من رئيس مجلس الاداره. وطول ما نادي الزمالك عايش في حاله تخبطات في القرارات ومشاكل ومحاكم وقضايا، ولاعيبه ما خدتش فلوسها، ولاعيبه عقود تتسرب بمبالغ كبيره، طب وبعدين هنوصل بالزمالك لفين يعني؟ بعدين يا جماعه لازم تشوفوا حل للموضوع ده. الموضوع في الاداره، الموضوع في رئيس مجلس الاداره، الموضوع في العمولات والسمساره اللي بتتاخد على عقود اللاعبين. يا جماعه لازم يبقى في وقفه. نادي الزمالك نادي مش قليل، نادي الزمالك عنده جمهوره. انا واحد اهلاوي، انا بشجع النادي الاهلي ودمي ده ماشي فيه الاهلي، بس برضه في نفس الوقت طول ما هو الزمالك ضعيف الاهلي مش هيبقى قوي. احنا دلوقتي الترتيب الاول، الفرق ما بين الاول والسادس كام نقطة، ولا الخامس كام نقطة؟ 11 نقطة تقريبا. مفيش منافسة، وهو معروفة دلوقتي الدوري المصري الاهلي والزمالك. طب وبعدين انتوا هتوصلوا لفين؟ لازم يبقى في وقفة، ولازم جمهور نادي الزمالك، ولازم اعضاء مجلس الاداره والجمعيه العموميه تحط حد للموضوع ده، لان الموضوع مش سهل. لازم يبقى في ترتيب يا جماعه، ولازم الناس تركز مع نادي الزمالك. ابعدوا عن النادي الاهلي، ما تفكروش في النادي الاهلي. طول ما انت بتفكر في النادي الاهلي وحاطط ندك بند النادي الاهلي في الكرة، مفيش مشكله، بس كل شويه تصريحات، وكل شويه بتقلل من النادي الاهلي، وكل شويه الزمالك، وكل شويه الاهلي، لعيبه الاهلي. يا جماعه ركزوا بص في ورقتك زي ما بيقول كابتن سيف زاهر. كل واحد يبص في ورقته. ده رتب بيتك عشان تقدر تشتغل، عشان تقدر تعمل بطولات، عشان تبقى عندك لعيبه، عشان يبقى عندك منظومه تقدر تتحرك فيها وتقدر تنجز، او تقدر كمان تعمل تاريخ. انت كده نادي الزمالك رايح فين؟ السنه دي 0 بطولات. وفي مشكله قلت لك لسه بتكلم فيها من شويه، مشكله البطوله العربيه. البطوله العربيه هتروح تتفضح هناك، وطبعا الزمالك هيكون بيلعب باسم مصر. انا مش حاجه زي دي ما تفرحنيش او تبسطني يعني. ده بالنسبه لنادي الزمالك. هارد لك، وان شاء الله الاداره ترتب اوراقها، الجمعيه العموميه، اعضاء مجلس الاداره، اللعيبه، لازم كل الناس دي تحط ايديها في ايدين بعض، وان شاء الله الجاي هيكون احسن. دلوقتي هنخش على تصريح كان بيتكلم فيه امبارح المهندس خالد مرتجي امبارح. طبعا انا شايف ان التصريحات دي اذا كانت موفقه او غير موفقه
المهندس خالد مرتجي اتكلم بطريقه او باسلوب ممكن يكون فيه استفزاز لجماهير نادي الزمالك او اعضاء نادي الزمالك او اداره نادي الزمالك، بس المهم من السياق اللي اتكلم فيه ان هو اتكلم او استفز بس في حدود الادب. يعني لما يطلع واحد زي اللي اسمه كريم ابو حسين ده ولا ابو حسن، ده كان اساسا مراسل في قناه النادي الاهلي، ويطلع يتكلم على المهندس خالد المرتجي، يقول لك خالد ويقول لك الاستاذ خالد، اسلوبك مش مظبوط. وانا عارف طبعا ان انت في شايل حقد وغل من النادي الاهلي طبعا، ان هو قال لك مع السلامه باي باي روح شوف لك مكان تاني، فانت الموضوع ده مأثر فيك، يعني مأثر فيك لدرجه انك طالع تتكلم في قناه في اوازه قناه نادي الزمالك بطريقه واسلوب تقريبا المنظومه كلها واخده على الطريقه والاسلوب ده. يعني الاسلوب والطريقه اللي انت بتتكلم بيها دي، اكيد في ناس في داخل نادي الزمالك بيتكلموك بالطريقه دي، عفوا مفيش اي احترام. هتختلف معايا او هتتفق معايا ان التصريحات دي انا بقول لك انها تصريحات غير موفقه، وبالنسبه للنادي الاهلي ده مش وقتها خالص، انت داخل على مباراه مهمه. بس هرجع تاني لكريم ابو حسين ده ولا ابو حسن، عفوا انت المفروض كل واحد بيبقى عارف مقدار نفسه. انت فين انت فين انت عشان تتكلم على المهندس خالد مرتجي بالطريقه دي؟ عايز تنتقد انتقد في حدود الادب. خلصنا من موضوع كريم ابو حسين، دلوقتي نخش على الباشمهندس خالد. يا باشمهندس خالد التصريح ده مش في وقته، لو حتى لو في مغالطات في التواريخ او في سرد التصريح نفسه، بس هي الفكره كلها ان احنا داخلين على ماتش مهم جدا جدا جدا. احنا داخلين على ماتش الهلال، ماتش الهلال دوت بالنسبه لنا، انا بتكلم في اطار الكوره حياه او موت بالنسبه لجماهير النادي الاهلي. الموضوع ما كانش في وقته، الموضوع تصريحات غير موفقة، فلو سمحت يعني لازم يكون في واكيد اللي انا سمعته ان الادارة او كابتن محمود الخطيب الادارة او كابتن محمود الخطيب اتكلم في حتة التصريحات ديت، وكان في نقاش ما بينك وما بين الكابتن الخطيب، وان شاء الله مش هنكرر الموضوع دوت، او التصريح تبقى مدروسة وانت عارف انت هتقول ايه وامتى وفي اي وقت. دلوقتي نخش على مباراة الهلال. طبعا احنا الاخوة السودانيين هم اخواتنا وكل حاجة طبعا، وموجودين عندنا في مصر، وفي مصريين موجودين في السودان. بس هي الفكرة ان جمهور نادي الهلال عايز يتكلم او عايز يفرض او عايز يوصل للناس كلها ان هو بيقللوا من بطولات النادي الاهلي، وبيخشوا في اتهام النادي الاهلي ان هو مدلل الكاف، او ان هو من خدت البطولات دي من تحت الطاوله، او ان هو اسلوب انا مش عارف اوصفه، يعني عشان احنا لينا اخواتنا ولينا اصدقائنا ولينا اصحابنا. فلو سمحت لو سمحت عايز تكبر من ناديك كبر من ناديك، بس انا اديني اماره على ان انت عمال تقول الهلال شرح افريقيا ووحش افريقيا واسياد افريقيا، اديني اماره. يعني اللي يتكلم انت سبت ايه للنادي الاهلي؟ طيب يعني انت لما بتتكلم كده على النادي الاهلي، لما بتتكلم بالطريقه دي على النادي الاهلي، سبت ايه للنادي الاهلي؟ ان هو سيد اسياد افريقيا بالبطولات، يعني النادي الاهلي سيد اسياد افريقيا. انت جاي تتكلم معانا النهارده وتقول لي انتوا واحنا هنعمل واحنا هنسوي، وبعدين خايف تيجي القاهره؟ ما انت بقالك سنتين اساسا الجماهير لعيبه النادي الاهلي بتطلع من الاستاد بحراسه الشرطه والجيش، يعني مش الشرطه بس، شرطه وجيش بتنزل تحرس لعيبه الاهلي وتكسروا الاتوبيسات بتاعتهم، وانت خايف تيجي. احنا على فكره احنا ناس محترمه جدا وناس مؤدبه جدا، واحسن فنادق واحسن سيارات، احسن اتوبيسات هتركبوها، واحسن اكل واحسن شرب واحسن معامله. بس في الملعب يانا انت، يعني في الملعب يانا انت، وهي ما فيهاش انت، فيها انا. طبعا واعوذ بالله من كلمه انا، بس انا بتكلم على على مسؤوليات النادي الاهلي، بتكلم على مسؤوليات اللعيبه طبعا في نقطتين مهمين لازم اتكلم فيهم، اللعيبه والجماهير.
طبعا انتوا يا لعيبه ربنا كرمكم بموضوع ان سان داونز عمل المباراه مع الهلال في السودان وضيع ضربه الجزاء، فقدم لك انك تتاهل في البطوله ديت على طبق من الذهب. فانت لازم تستغل الفرصه دي. يعني انا عايزك تنزل تاكل النجيله ما فيهاش، تلعب بقلب، تلعب بروح، تلعب بروح التيشيرت الحمراء. فلنة النادي الاهلي ديت مش اي حد يلبسها ولا اي حد يلعب بيها، في ناس تتمنى بس تعدي من سور النادي الاهلي، فما بالك انت ربنا كرمك. انا بتكلم من لعيبه النادي الاهلي، كرمكم ولبستوا التيشيرت وبتاخدوا بطولات وربنا يرزقكم، بس محدش هيسمي عليكم لو قدر الله لو حصل اي حاجه. لو حصل اي حاجه في المباراه دي صدقوني صدقوني مش هتبقى ليكم قومه تاني في النادي الاهلي من الجماهير وبالادب. بس هو الموضوع ما فيهوش الاسم على اتنين، في حاجه واحده بس، ان شاء الله ان شاء الله الاهلي يفوز، واحنا كمان عايزين نفوز بسكور، عشان كل واحد في القاره الافريقيه دي يعرف حدوده. عايز تفخم من نفسك وتقول انت وانت وانت، تتكلم على نفسك زي ما انت عايز، بس ولا تجيب سيره النادي الاهلي، ولا تتعدى على جماهير النادي الاهلي، ولا تتعدى على لعيبه النادي الاهلي، وتكون الموضوع ده حلقه. معلش يعني انصاف الرجال طالعين من السودان بيتكلموا، انت مين انت اساسا عشان تتكلم عن النادي الاهلي؟ انا الموضوع مزعلني الصراحه، يعني مزعلني. يا عم اتكلم عن فرقتك، قول احنا عايزين نكسب واحنا قدها واحنا قول اللي انت عايزه، بس تقول ان احنا من تحت الطاوله واحنا بنرشي واحنا عيب. عيب الكلام اللي بيحصل دوت. تالت حاجه بتكلم عليها جماهير النادي الاهلي. جماهير النادي الاهلي انت دلوقتي داخل لك 50,000 او ممكن يتفوق ال 50,000 ان شاء الله باذن الله. في الحاله دي انت لازم تشجع بقلب، عايز الجماهير تطلع نار بس في حدود الكوره، ان هي دي الفرصه والناس كلها مستنيه هتشوف جماهير النادي هتعمل ايه. جماهير النادي الاهلي لازم تبقى مركزه، انت داخل عشان تلعب عشان تشجع كوره بس، لا اكتر ولا اقل. ما تطلعش من الاطار ده. ولو في اي حد من الجماهير ممكن تبقى ناس مندسه لا قدر الله وعايزه تعمل مشكله لجماهير النادي الاهلي، انت تبقى واعي. ده لا، ده تبلغ عنه، ده تسلمه، ما فيهاش. احنا داخلين يا جماعه الموضوع بتاعنا، احنا في ماتش كوره، حدود الماتش كوره، 11 لعيبه بيلعب، 11 لاعب بيلعب قدام 11 لاعب. فهي دي النقطه اللي احنا بنتكلم فيها، لا اكتر ولا اقل. تشجع بقلب، تفرح، تتبسط، تفرح بلعيبتك، تفرح بالجماهير اللي موجوده. فلو سمحت عايزكم تركزوا في النقطه دي. طبعا انا عندي تصريحين النهارده باذن الله هنتكلم فيهم. هو تصريح كابتن محمد فضل، وتصريح او الاعتذار اللي قدمه الفنان رامز جلال. طبعا بالنسبه للاعتذار اللي قدمه رامز جلال، هو طبعا موضوع ان هو كان في حلقه من الحلقات مع احمد السقا اتكلم على حته ان هو كان بيقول بليله وما بليله وكلام من ده. يعني طبعا هي كلمه متداوله وبنقولها على مدار سنين فاتت، بس طبعا رامز طلع اعتذر وقال لهم يا جماعه ان الموضوع كان بالنسبه لي ان احنا اهلاوي واحنا اصحاب، هو زملكاوي وانا اهلاوي وبقول له بليله وبتاع، والموضوع قلته كذا مره. فالاعتذار بتاعه كان سلاح ذو حدين، ان هو بيعتذر وفي نفس الوقت بيقول لهم معلش هارد لك، يعني انتوا طلعتوا من دوري ابطال افريقيا وطلعتوا بالدوري او الخامس في الدوري، والنهارده كمان اهو كاس الرابطه، فانت طالع زيرو بطولات السنه دي، وكمان عندك بطوله العربيه الله اعلم هتعمل فيها ايه. فكان قصف جبهه من رامز يعني. وطبعا انا شايف ان هم كبروا الموضوع، واللي حصل ان الكابتن خالد الغندور اتكلم في الموضوع ده، فطبعا وصارت البلبله والناس كلها بتمشي ورا الكابتن خالد الغندور. فطلع رامز قال له 1 2 3 وقال له معلش حقك عليا، بس انت ان شاء الله هيكون في ليك قومه السنه الجايه باذن الله اذا حصل يعني. دي حاجه. طبعا التصريح الثاني بتاع الكابتن محمد فضل، وده انا ممكن اخد فيه من وقتكم شويه. اللي حصل مع الكابتن محمد فضل ان هو طلع بتصريح بينتقد فيه اداره النادي الاهلي والكابتن محمود الخطيب، وبيتكلم على ان اللي حصل ان هو بيقول الاداره الاعلاميه بتساند الكابتن محمود الخطيب وما بتقدرش تنتقده.
فالكلام ده عاري من الصحه. مبدئيا انت طالع يا محمد يا فضل عشان انت تقريبا الفتره اللي فاتت ديت مش موجود على الساحه الكرويه، فقلت ازاي تظهر، فابتديت بانك اي حد عايز يطلع ترند او عايز يوصل الناس تتكلم عليه، او الناس تبتدي تقول ده فين ده وبيتكلم اهو موجود اهو، فبيبتدي يخبط في الاداره ويخبط في الكابتن محمود الخطيب. كابتن محمود الخطيب طول عمرنا واللي انا شايفه في اداره النادي الاهلي انها بتقبل النقد، والنقد في حدود الادب. وحصلت اقل نقد حصل مع الكابتن محمود الخطيب في الماتش من الماتشات، واحد من الجماهير قال له يا كابتن يا كابتن يا كابتن، قال له عايزين لعيبه يا كابتن، قال له ان شاء الله خير. يعني الكابتن بيسمع، وقبلوا النقد في حدود الادب والاحترام. اما انت تطلع تقول اذا كنت انت بتتكلم على المركز الاعلامي ان هو بيساند، ما هو طبيعي دي قناه فئويه، او الاعلام الاهلاوي بيساند اداره مجلس بيساند اداره النادي الاهلي، وبيساند رئيس مجلس الاداره. فدي ما فيهاش حاجه يعني. فطبعا انت الفتره اللي فاتت ديت طبعا لقيت نفسك انت مش موجود، مش مطلوب، مش مرغوب، فقلت لا ابتدي بقى ايه، اعمل زي ما الناس بتعمل، ابتدي اطلع ترند وابتدي ابقى موجود بتصريحات انا شايف انها بتقلل منك مش بتزيد منك يا محمد فضل. وطبعا كده احنا وصلنا لنهايه حلقتنا، وان شاء الله تابعونا على قناتي على اليوتيوب، وان شاء الله هتبقى موجودين كمان على الفيسبوك. والسلام عليكم.